السلام عليكم شبابنا الجميل، الاخبار. تعالوا بقى نكمل مع بعض سلسله انا لسه محول. معلش انقطعنا عنكم فتره. النهارده هنتكلم على توبيك مهم قوي والناس ما بتبقاش فاهماه كتير، وهو الامتحانات المختلفه اللي هنمتحنها في الدبلومه الامريكيه. طيب، لو حضرتك لسه محول فانت متعود انه في جهه واحده بس اللي بتعمل امتحانات، واللي هي الوزاره عامه، وخلاص كده. انت في الدبلومه الامريكيه الموضوع مختلف شويه. انت بيبقى عندك درجات المدرسة او الجي بي اي اللي هي 40%، دي بنحطها على جنب. وعلى الجنب التاني بيبقى عندك امتحان بقى اللي هو امتحانات الدبلومة الامريكية نفسها. المختلف شوية في الدبلومة الامريكية انه مش جهة واحدة بس بتعمل الامتحانات دي، لا، في 3 شركات مختلفة، كل شركة منهم بتعمل نسخة من الامتحان. وانت بتمتحن اللي عاجبك انت او اللي قريب من الاهداف بتاعتك. فهو عامة لكن كلهم بيتبعوا منهج قريب من بعض قوي، اختلافات صغيرة جدا، وكلهم ماشيين بنفس التقسيمة، اللي هو امتحان بنسميه ليفل 1، اللي هو ممكن تبقوا سمعتوا اسمه اي اس تي 1 اكت 1 كده، وامتحان ليفل 2 اللي هو اي اس تي 2 اكت 2 كده يعني. هنخلي الكلام على ليفل 2 لوحده بعدين ان شاء الله في فيديو جاي، بس تعالوا نقول بسرعه الفرق بينهم. ليفل 1 ده امتحان جنرال كل الناس بتمتحنه، يعني مهما كانت الكليه اللي انت عايز تخشها، ان شاء الله اداب او طب او هندسه وات ايفر، لازم تمتحن ليفل 1. ليفل 2 ده انت بتختار مواد معينه على حسب الكليه اللي انت عايز تخشها. هنبقى نتكلم على ليفل 2 زي ما اتفقنا لوحده في فيديو تاني ان شاء الله. نتكلم بقى كل كلامنا النهارده عن ليفل 1. والله ليفل 1 انت عامه في 3 شركات. شركة اسمها اي اس تي، اللي هو ممكن تلاقي اسم الامتحان است اي اس تي. في شركة تانية اسمها اي سي تي اللي هي اكت، تمام. وشركة تالتة خالص اسمها سات اللي هي كوليج بورد، بس هنقول سات. فكل مؤسسة من التلاتة دول عاملة امتحان. الاختلافات اللي بين الامتحانات دي بتبقى الامتحان ده معتمد فين وبيدخلك انهي كليات. فحضرتك لما ان شاء الله كده تكون حولت خلاص الدبلومه الامريكيه وخلاص بدات كورس التاسيس، اغلب يعني الناس بتعمل في الانجليش بالذات كورس تاسيس موحد للثلاثه. يمكن السات هو اللي بيبقى على جنب شويه، لكن في العموم بيبقى كورس موحد للثلاثه. بيجي بقى دور دلوقتي انك تختار الامتحان اللي هتمتحنه. هنقول كده سريعا كل امتحان هو بيكون لأنهي مجموعة من الناس، ولو حابين الشانل بتاعتنا فيها فيديوهات كتير عن الموضوع ده. عامة الاي اس تي هو الامتحان بالنسبة للناس اللي جوه مصر. الاي اس تي هو الامتحان الوحيد المعتمد في الجامعات الحكومية حاليا. يمكن يحصل تغيير والاكت يبقى معتمد في الحكومة تاني، ان في حوارات كتير حصلت في الكلام ده، بس خلينا بعيد. لكن حاليا الامتحان الوحيد في مصر المعتمد للجامعات الحكومية هو الاي اس تي. عكسه الاكت. الاكت هو الامتحان الوحيد الموجود في مصر اللي معتمد بره مصر. يعني انت لو عايز تخش كليه بره مصر حضرتك هتمتحن اكت، لو انت عايز تخش كليه جوه مصر حضرتك هتمتحن اي اس تي. تمام. الكلام ده بالنسبه للناس اللي جوه مصر. الناس اللي بره مصر ما عندهمش غير امتحان واحد اساسي اللي بيمتحنوه اللي هو سات، وهو ده اللي بيخشوا بيه كليات حكوميه جوه مصر عادي. فتو سامرايز، لان الموضوع زي ما انتوا واخدين بالكم بيلخبط كده. لو حضرتك في مصر ناوي انك تخش جامعه حكوميه امتحن اي اس تي. لو حضرتك ناوي تخش جامعه بره مصر امتحن اكت. لو حضرتك بره مصر امتحن سات، هو ده اصلا يعني الحل اصلا الاساسي اللي عندك. فده كده كجنرال اوفر فيو للتلاته. طيب، حاجة مهمة لازم تتقال، والله يا جماعة القواعد دي بتتغير، انت كل شوية الوزارة ممكن تنزل قرار تقولك والله هنعتمد الاكت في الحكومي او كده. فان شاء الله لو حصل تغيير من دول هنكتب في الكومنتس بتاعة الفيديو ده انه يا جماعة حصل ابديت الفلاني، الحكومة قالت الاكت بقى معتمد في الحكومي مثلا كده يعني. لكن ده اللي انت محتاج تعرفه. حاجة أخيرة لازم نقولها، الأكت معتمد في الجامعات الخاصة هنا. يعني من الآخر الاي اس تي يدخلك جامعة حكومة أو جامعة خاصة جوه مصر. الأكت يدخلك جامعة خاصة جوه مصر وأي جامعة تحبها بره مصر. والسات ده الناس اللي بتمتحنوا الناس اللي بره مصر، ده بقى بيتيح لك كل حاجة. عايز تخش جامعة حكومة في مصر، عايز تخش امتحان بره مصر، بيكون ده أفضل أوبشن يعني. بس طبعا أنت بره مصر ما قدامكش غير السات. فده كده كاوفر فيو سريعا. انا فاهم طبعا ان الموضوع بيلخبط شويه، فاللي حابب ان هو يبعت لنا اسئله هنا فيل فري طبعا. وعايز تبعت لنا يعني ممكن تطلع رقم الواتساب حتى هنسيبه في الكومنتس، ابعت عليه عادي خالص.
اتمنى يا رب اكون فدتكم. الفيديو جاي مهم جدا، هنتكلم على امتى نمتحن ليفل 1 وامتى نمتحن ليفل 2، واصلا ليفل 2 ده عباره عن ايه، وبيريبريزنت احط وقت فيه قد ايه، لان دي مشكله كبيره بتبقى للناس المحوله. فهنعمله في الفيديو بتاع بكره ان شاء الله. اشوفكم على خير.